أبو الحسن علي بن أبي طالب الهاشمي القرشي، ابن عم الرسول محمد صلى الله عليه وسلم وصهره، ومن آل بيته، وأحد أصحابه، وهو رابع الخلفاء الراشدين، وواحد من العشرة المبشرين بالجنة. ولد في مكة، وتشير مصادر التاريخ بأن ولادته كانت في جوف الكعبة. وأمه فاطمة بنت أسد الهاشمية. أسلم قبل الهجرة النبوية، وهو ثاني أو ثالث الناس دخولا في الإسلام، وأول من أسلم من الصبيان. هاجر إلى المدينة المنورة بعد هجرة الرسول صلى الله عليه وسلم ب3 أيام، وآخاه النبي محمد عليه الصلاة والسلام مع نفسه حين آخى بين المسلمين، وزوجه ابنته فاطمة في السنة الثانية من الهجرة. شارك علي في كل غزوات الرسول عدا غزوة تبوك، حيث خلفه فيها النبي صلى الله عليه وسلم على المدينة، وعرف بشدته وبراعته في القتال. كان عاملا مهما في نصر المسلمين في مختلف المعارك، وأبرزها غزوة الخندق ومعركة خيبر. لقد كان علي موضع ثقة الرسول صلى الله عليه وسلم، فكان أحد كتاب الوحي، وأحد أهم سفرائه ووزرائه. تعد مكانة علي بن أبي طالب وعلاقته بأصحاب الرسول موضع خلاف تاريخي وعقائدي بين الفرق الإسلامية المختلفة. فيرى بعضهم أن الله اختاره وصيا وإماما وخليفة للمسلمين، وأن محمد صلى الله عليه وسلم قد أعلن ذلك في خطبة الغدير، إذا اعتبروا أن اختيار أبي بكر لخلافة المسلمين كان مخالفا لتعاليم النبي محمد صلى الله عليه وسلم، كما يرون أن علاقة بعض الصحابة به كانت متوترة. وعلى العكس من ذلك ينكر بعضهم حدوث مثل هذا التنصيب، ويرون أن علاقة أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم به كانت جيدة ومستقرة. ويعد اختلاف الاعتقاد حول علي هو السبب الأصلي للنزاع بين السنة والشيعة على مدى العصور. بويع بالخلافة في السنة 35 من الهجرة بالمدينة المنورة، وحكم 5 سنوات و3 أشهر، وصفت بعدم الاستقرار السياسي، لكنها تميزت بتقدم حضاري ملموس، خاصة في عاصمة الخلافة الجديدة الكوفة. وقعت الكثير من المعارك بسبب الفتن التي تعد امتدادا لفتنة مقتل عثمان، مما أدى لتشتت صف المسلمين وانقسامهم لشيعة علي الخليفة الشرعي، وشيعة عثمان المطالبين بدمه، على رأسهم معاوية بن أبي سفيان الذي قاتله في صفين، وعائشة بنت أبي بكر، ومعها طلحة بن عبيد الله والزبير بن العوام، الذين قاتلوه في يوم الجمل بفعل فتنة أحدثها البعض حتى يتحاربوا. كما خرج على علي جماعة عرفوا بالخوارج وهزمهم في النهروان، وظهرت جماعات تعاديه وتتبرأ من حكمه وسياسته بالنواصب، ولعل أبرزهم الخوارج. استشهد علي على يد عبد الرحمن بن ملجم في 21 من رمضان في السنة 40 للهجرة. اشتهر علي عند المسلمين بالفصاحة والحكمة، فينسب له الكثير من الأشعار والأقوال المأثورة، فيعد رمزا للشجاعة والقوة، ويتصف بالعدل والزهد حسب الروايات الواردة في كتب الحديث والتاريخ. كما يعتبر من أكبر علماء عصره علما وفقها، إن لم يكن أكبرهم على الإطلاق، كما يعتقد الشيعة وبعض السنة، بما فيه عدد من الفرق الصوفية. هو علي بن أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهر بن مالك بن النضر، وهو قريش بن كنانة بن خزيمة بن مدركة
بن إلياس بن مضر بن نزار بن معاذ عدنان. لا يعرف يقينا متى ولد علي بن أبي طالب، لكن بحسب بعض مصادر التراث مثل ما ورد في العمدة فإنه ولد بمكة يوم الجمعة 13 من رجب بعد 30 عاما من عام الفيل، أي الموافق ل17 مارس 599 ميلادية أو 600 وفقا للموسوعة البريطانية. وتقول مصادر أخرى 23 أكتوبر من سنة 598 ميلادية أو 600 ميلادية، وهو أصغر ولد أبي طالب بن عبد المطلب بن هاشم أحد سادات قريش والمسؤول عن السقاية فيها. ويرجع نسبه إلى النبي إسماعيل ابن إبراهيم، وأمه فاطمة بنت أسد بن هاشم بن عبد مناف التي قيل أنها أول هاشمية تلد لهاشمي. وكان والد علي قد كفلا محمدا حين توفي والده وجده وهو صغير، فتربى ونشأ في بيتهما. تضاربت الروايات بأن علي بن أبي طالب ولد داخل الكعبة، حيث يؤكد الشيعة أنه المولود الوحيد داخل الكعبة، وفقا لروايات تقول أن موضعا بأحد جدران الكعبة يسمى المستجار قبل الركن اليماني قد انشق لفاطمة بنت أسد حين ضربها الطلق فدخلت الكعبة وولدت علي. وذكر ذلك في أحد المصادر السنية وهو المستدرك للحاكم النيسابوري، فجاء فيه: تواترت الأخبار أن فاطمة بنت أسد ولدت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه في جوف الكعبة. وفي مواضع أخرى من كتب السنة والشيعة، إلا أن الكلياني صاحب أبرز كتاب بعد القرآن عند الشيعة لم يشر إلى هذه القصة من قريب ولا من بعيد، وهو الذي لم يترك شيئا يخص الأئمة إلا وذكره في كتابه الكافي. وقد جمع العلامة المجلسي في كتابه بحار الأنوار الجزء المختص بالإمام علي في باب تاريخ ولادته وحليته وشمائله رضي الله عنه 38 رواية تذكر الروايتان 12 و13 منها أنه ولد في بيت أبي طالب، في حين لا تذكر الرواية 18 والروايات من 22 حتى 25 ومن 27 حتى 36 أي شيء عن ولادة الإمام داخل الكعبة، رغم أنها تتحدث عن جميع فضائله ومناقبه. لكن تضيف بعض كتب الشيعة الأخرى أنه عندما وصل خبر دخول فاطمة بنت أسد الكعبة إلى أبي طالب أقبل وهو وجماعة وحاولوا فتح باب الكعبة حتى تصل النساء إلى فاطمة ليساعدنها على أمر الولادة، ولكنهم لم يستطيعوا فتح الباب. بينما ينكر بعض علماء الدين مؤرخين السنة هذه الروايات الشيعية، حيث ضعف السيوطي سند رواية الحاكم وضعفها صاحب تهذيب الأسماء. والثابت عند بعض أهل السنة هو أن حكيما ابن حزام هو الذي ولد في جوف الكعبة، كما أورد ذلك الحاكم والذهبي وابن حجر وغيرهم. تذكر بعض المصادر أن فاطمة أرادت أن تسميه أسدا أو حيدرة تيمنا بأبيه، بينما أراد أبو طالب أن يسميه زيدا، لكن محمدا صلى الله عليه وسلم سماه عليا. وفي مصادر أخرى أن أمه جاءها هاتف يأمرها بتسميته علي. وروي أيضا أن والده وجد لوحا مكتوب عليه أبياتا من الشعر في مدح ابنه وتسميته علي، حين كان علي ما بين 5 و6 من عمره. مرت بمكة سنين عسرة وضيق أثرت على الأحوال الاقتصادية في مكة وما حولها. وكان لأبي طالب 3 أبناء، علي وعقيل وجعفر،
فذهب إليه الرسول محمد صلى الله عليه وسلم وعمه العباس بن عبد المطلب، وعرض عليه أن يأخذ كل منهما ولدا من أبنائه يربيه ويكفله تخفيفا للعبء الذي عليه. فأخذ العباس جعفر، وأخذ الرسول صلى الله عليه وسلم عليا، فتربى في بيته وكان ملازما له أينما ذهب. وتذكر بعض المصادر أنه كان يذهب معه إلى غار حراء للتعبد والصلاة، كما يذكر أنه كان قبل الإسلام حنيفا ولم يسجد لصنم قط طيلة حياته، ولهذا يقول المسلمون كرم الله وجهه بعد ذكر اسمه، وقيل لأنه لم ينظر لعورة أحد قط.